اهلا وسهلا بكم. اسمي عزيز بن حميده، مدير تطوير مهارات شركاء ارفيا، وهذه l'épisode 2 من بودكاست ارفيا بزنس. عملنا حاجة spéciale السنة في 2024 اللي هما des challenges pour les non managers. اليوم انت عندك هذه فرصة، c'est un camp نتاع formation اللي احنا مش نركزوا فيه على بناء les leaders. في الحلقة الثانية معايا صادق العريبي، مؤسس شركة ارفيا. كما تفهمنا باش نعملوا plusieurs épisodes ومازالت فما ثلاثة او اربعه. اليوم حبيت كان نحكيو على non managers، معناها ينجم يكون un prospect يتفرج فينا توا ولا يسمع فينا، ينجم يكون le conseiller confirmé، كما نجم يكونوا les animateurs. 2024 شنو محضرين لهم؟ شنو يستنى فيهم؟ فماشي des challenges ليهم هما؟ وكان فما challenge، كيفاش ينجموا يشاركوا فيه وكيفاش ينجموا يربحوه؟ يعطيك الصحة. donc أول حاجة مرحبا بكم مرة أخرى. donc on salue cette initiative للإدارة نتاع ارفيا ومع ال MLM Academy على بودكاست ارفيا بزنس، اللي مش نحاولوا ديما نعطيو un plus من des experts، غدوه من des managers et cetera. تنجم تكون معناتها حتى حضور les managers معانا، وان شاء الله نحاولوا زاد نكونوا حاضرين في البلدان الكليكا بشوية بشويه. cette initiative تبدا من تونس وتولي في الجزائر، تولي في كوت ديفوار، تولي في الكويت، تولي في دبي، وتولي في بلايص اخرين ان شاء الله. donc par rapport لسؤالك، سؤالك مهم برشا. كما شفنا احنا في ال plan، راهو البدايات مهمة برشا، البدايات والعام الاولاني surtout راهو délicat، خاطر العام الاولاني انت مش تبدا تبني ومش forcément مش يجيو les résultats من الاول. كيما ينجموا يجيو les résultats من الاول، لكن مش les résultats القويين. وكل ما ال qualité نتاع الخدمه، ال qualité نتاع l'équilibre تكون قويه، تنجم تنجح، تنجم تمشي لبعيد. على هذاك انا حبيت انه حتى وقت اللي قعدنا قلنا، قلت لي انت وقتها شنو هو ال sujet الثاني؟ قلت لك لا، نحكيو على les non managers. non managers. bien sûr، خاطر شي كيما قلت انت في سؤالك، parce que حضرنا حاجه، عملنا حاجة spéciale السنة في 2024 اللي هما des challenges pour les non managers. علاش سميناهم les non managers؟ خاطر هما les animateurs كلهم، من animateur junior ل animateur leader، اللي بداوا العام le 2 جانفي وهما animateurs، زاد معاهم les conseillers confirmés، وزاد معاهم tous ceux اللي مازالوا ما دخلوش. D'accord. واللي مش يدخلوا تو عندهم الفرصة نتاعهم. D'accord. Donc هذه حاجة مهمه، عملنا un challenge. ما لازمناش نركزوا مثلا نقولوا والله مثلا راهو مش يربحوا camp de l'excellence في البلاد اللي هما فيهم، مش يربحوا لبرا، donc ماهوش ربح قوي برشا. لا، وما لازمناش نربحوا هما 35، هما ممكن يكونوا beaucoup d'animateurs و beaucoup de conseillers. ما لازمناش نخمموا هكاك، لازم نخمموا في l'opportunité، نخمموا انه اليوم انا عندي animateur عنده حافز انه يجم يكون موجود في ال 35 هذوما معانا في تونس ولا في الجزائر ولا ال 25 اللي في الكوت ديفوار، انه هو يكون موجود، يبدا يحفزه وانه يخدم عليه. واليوم les animateurs عندهم حاجة اضافية انه معناتها يخدموا عليها، وهي موجودة حتى في ال challenge international، هي ال KPI 7 اللي رديناه حتى les animateurs يربح عليهم، يكون qualifié كل شهر. donc انا اللي يخدم خدمة صحيحه، que ce soit des passages de grade ولا ال qualification، chance نتاعو كبير. D'accord. Donc هذه حاجة مهمة برشا. واليوم الباهي في les challenges كيما هكايا انه انا اليوم partenaire manager عندي équipe ونخدم، وقلنا ان نخدموا بال équilibre. اليوم انت عندك هذه فرصه، امشي les animateurs كل، امشي les conseillers confirmés كل، les recrutements جدد، قول لهم تخدم على هذا. اول حاجة تنجم تربح، ثاني حاجة حتى كان ما ربحتش انت رابح في طريقك للربح ال challenge هذايا، انت رابح grade، رابح des bonus، والناس كل رابحه. Donc مهم برشا انه الناس تكون واعية باهمية ال challenge هذايا، quel que soit. مش ديما نركزوا كان نخدموا برشا كان على مثلا les challenges كي يكونوا internationaux. Donc le challenge باش يكون بنفس الاهمية وعنده قيمه هامة وقيمه مضافة ليا انا، قيمة في ال cadre. Donc كيما عودتنا ارفيا، باش نلقاو le côté luxe، باش نلقاو le côté divertissement. باش سامحني قصيت عليك، خاطركشي هنا انا ممكن ياسر الربح هذا العباد معينة يجموا يشوفوه حتى اقوى من voyage international، بما انه c'est un camp نتاع formation اللي احنا باش نركزوا فيه على بناء les leaders، وهذه حاجة مهمة برشا. انت توكا tout ce qui est animateur و conseiller confirmé، c'est les futurs leaders، c'est des graines، هما des graines de manager، فهمت؟ Donc باهيه برشا اليوم انك انت تربح حاجة اللي الشركة عطيتها اهميه، انه ماهوش séjour normal، c'est un camp معناتها فيها زاد الجانب formation. تاع تاع les leaders de demain. وهذوك هما les leaders de demain، وهما مش يكونوا في équipe ات les leaders d'aujourd'hui اللي هما مش يواصلوا يخدموا خدمة مزيانه et cetera et cetera. mais احنا بهذا نعاونوا زاد في les leaders الكبار انه نعطيوهم معناتها السبب لانهم يخدموا اكثر وانه يخدموا احسن les animateurs و les conseillers confirmés وجدد. Bien que نتصور بال modification نتاع ال KPI 7، un animateur كان يعرف كيفاش يخدم les points MLM ويحط la bonne stratégie، حظوظه ديما موجودة باش يربح challenge international مع challenge des non managers. Bien sûr، كيما قلت لك شفناها. Donc نجم نلقى روحي ربحت في challenge des non managers et je suis bien classé في ال MLM points ونربح challenge international. Tout est possible، surtout توكا مع باش يكون bien sûr كل واحد عنده اقدميه وعنده chiffre équipe اكثر، باش يكون عنده chance اكثر مش جديد، وهذا عادي. ردوا بالكم، راهو في ال challenge international c'est tout à fait normal اللي عنده اقدميه عنده des MLM points معناتها اكثر بالنسبة لل chiffre équipe surtout، mais فما chance، فما حلم يجم يحلم بها جديد، والحلم اللي يحلم بها جديد كان ربحها مش الناس كل مش تقول له برافو، كيما جرى لك السبعة من الكوت ديفوار اللي ربحوا voyage مصر، كيما زاد اللي ما ربحوش وخدموا خدمة مزيانه العام الجاي مثل العام اللي بعده ربحوا، والعام هذاك اللي ما ربحوش فيه ربحوا فلوس وربحوا معناتها grade et cetera et cetera. Dans tous les cas je suis gagnant. Bien sûr. حاجة اخرى، عملنا 4 شهور، جانفي، فيفري، مارس، افريل، هذا challenge باش يربحوا فيه camp في تونس و camp في الجزائر و camp في الكوت ديفوار، لكن بعده ارتاحوا ماي، جوان، جويليا، اوت، سبتمبر، camp اخر، challenge اخر للي مش يكونوا في début juin يا conseiller confirmé يا animateur يا مازال ما دخلش، خاطر ممكن ياسر من الاخرين تلقاهم فما منهم شكون طلع manager et cetera et cetera. Donc نجم نكون في الفترة الاولانية animateur ما ربحتش في ال challenge، حظوظي باقي. كان قعدت animateur. كان قعدت animateur، donc نجم ندخل في ال challenge الثاني، هكاك تكون عندي فرصة ثانية باش نربح challenge تاع ال période الثاني. Exact. انا اللي عجبني في ال challenge هذايا زوز حاجات كبار. اول حاجة انه معناتها الربح نتاع حاجة فيها formation كبيرة و camp كبير وفيها معناتها لقاء معناتها de grande valeur اللي واحد جديد مستحق له ويعاونه، وانه في الطريق انت رابح على طول، خاطر باش تخدم على شنو؟ باش تخدم على les MLM points. Déjà بديت تترانا، انت جديد وانت بديت تترانا توكا على les grands challenges، باش تكون لك حاجة مزيانه انك باش تخدم على les 7 KPI، على ال chiffre personnel، على ال chiffre équipe، على ال passage de grade، وعلى ال qualification et cetera et cetera. Voilà، هذا هو. Très bien, très bien. Donc, هوني on invite les partenaires نتاعنا non managers انهم ils adhèrent. Bien sûr, j'imagine que on va communiquer bientôt les détails. لا لا، احنا on a communiqué. Le on a communiqué, bien sûr، تنزيدوا on communique، mais انت كي قلت حاجة تو، قلت on encourage ces partenaires-là non managers, oui, mais on encourage aussi nos grands leaders nos managers انهم يخدموا عليها، انهم يفسروا، ان تكون موجودة في les formations تاعهم، ان تكون موجودة في الجروبات نتاعهم et cetera et cetera. Oui, parce que ça va contribuer لل développement تاع les prochains leaders نتاعهم enfin. شوف، راهو خدمتنا 50 50، نجموا نعملوا initiative وكل شيء، وبعدك ال terrain، بعدك ال R الاخر هذيك ال retention، انك تخليهم entre autres انك تفسر لهم ال challenge، انك تفسر لهم en quoi ce challenge est motivant. راهو نفس ال challenge لازم في équipe ما يكون عنده حتى قيمه، في équipe اخرى manager مش يخدم اكثر لانه يعطي القيمه، donc مش يعطي مش ولاده مش يخدموا اكثر وهو يربح اكثر. Et donc j'imagine que ces mêmes partenaires auront probablement l'occasion d'assister à des formations, donc في le cadre du programme اللي حاطينه مع MLM Academy, de développer les compétences نتاعهم كيما رينا في ال premier épisode. قلنا في ال premier épisode قلنا انه اللي قوي في ال vente وناقص في ال networking، ça va être un challenge اللي باش يخليه peut-être يقوي روحه ويقوي les compétences تاعو في ال networking et يكون challenge بين روحه ويربح ال challenge هذا. اللي قوي في ال networking ناقص في ال vente، il va faire de même. اللي عنده une équipe قوية في ال vente وناقصه في ال networking، هو en tant que leader il va contribuer لل formation نتاع l'équipe نتاعو et donc ça va être un challenge للناس الكل، لل managers pour. انهم يحسنوا ويقويوا في les compétences نتاعهم en matière de leadership وال formation des équipes نتاعهم، et les équipes et les non managers باش انهم هما يتحداو رواحهم انهم يقويوا في les compétences نتاعهم. وكما قلت انت، donc ماشيين في voie de développement، nous sommes gagnants à tous les coups، في كل الحالات احنا رابحين. حتى ما ربحتش challenge، حضرت terrain favorable لمن بعد، donc le challenge international MLM Point. في كل حالات زاده هذاك عندي l'acquis اللي هو ال AC prime نتاعي اللي هو déjà هذاك حاصل. Et bien sûr باش نخدم على ال développement. Voilà، هذا هو سي عزيز، يعطيك الصحة. كان نعطي كلمة ختام par rapport لل sujet هذايا، هو انه ينجم زاد يكون هذا حافز لل recrutement، انه هو يشجعك لل recrutement، انه اللي مش ت recruter تو في جانفي يجم توكا يربح ال camp de l'excellence ويوري اللي هو يحب وقادر انه يكون un leader demain. تعرف شنو الحاجة اللي عجبتني؟ انه يمكن قبل un prospect كي تحكي له على un challenge international وتحكي له على des points MLM ممكن يرى روحه بعيد شويه، mais اليوم ولا un argument اللي يخلي حتى un prospect il se voit في ال challenge هذايا ويقول لك OK، انا اليوم عندي حظوظي باش ندخل في 4 اشهر كيفي كيما l'animateur، وعندي حظوظي باش نربح challenge هذايا، نبدا نربح في les challenges من عامي الاولاني، ما نقعدش نستنى ولا بعيدة manager ولا le challenge international بعيد عليا. Donc là وحاجه اخرى، c'est du concret. Le nouveau recrue عنده chance كبير. علاش؟ خاطر animateur junior ولا senior مثلا ينجم يكون عنده avantage على ال nouvelle recrue، خاطر عنده chiffre équipe، فهمت؟ ماهيش مش تكون chiffre équipe كبيرة برشا نتاع des managers بما انه مازال animateur، لكن هو زاد عنده l'avantage نتاع ال passage de grade اللي مش يعملوا هو هذاك ال junior وال senior اللي مش يحسب له، مش يعاونوش، يولي تقريبا كيفهم، يخدموا برشا، الناس كليك تنجم تخدم عليه. Voilà، excellent. Donc c'est une bonne nouvelle. Hein, كما قلنا on encourage les non managers نتاعنا. قصيرة البودكاست هذه. انا تذكر قلت لك انا هذا نحب نعطيه importance، نحب بودكاست وحده حتى كان Épisode 3. نعملوا حاجة طويله. Donc merci beaucoup سي صادق، يعطيك الصحة، merci beaucoup، merci à vous، يعطيكم الصحة على المشاهدة. ملتقانا في l'épisode 3 من بودكاست ارفيا بزنس. ارفيا، صحة لينا.